صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الإعجاب. أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة أفضل أدوار الشطرنج الحديث. معادنا مع رابع أفضل دور في 2015 بين أيقونة الشطرنج في أرمينيا ليفون أرونيان والجراند ماستر الأوكراني الذي يلعب باسم لاتفيا إيغور كوفالينكو في بطولة العالم للشطرنج السريع 2015. وهذه البطولة أسسها الاتحاد الدولي منذ 2012 وتلعب 15 دقيقة للدور مع 10 ثواني إضافية لكل نقلة من 15 جولة. وفي الجولة الثامنة تقابل أرونيان مع كوفالينكو بالأسود، وبعد 10 نقلات من بداية الدور لعب كوفالينكو نقلة لم نراها من قبل، ربما هي شطرنج جديد جعلت دوره يتحول للهجوم الشرس قبل أن يستطيع أرونيان التماسك. هيا نراها. أرونيان بالأبيض وبدأ C4 الافتتاح الإنجليزي، E5 نايت C3 نايت F6 نايت F3 نايت C6. دخلنا في تفريع الأربع أفراس في الافتتاح الإنجليزي G3، وبكده دخلنا في خط تفريع الفيونكة من جهة الملك نايت D4 بيشوب G2 نايت F3 تشيك بيشوب F3 بيشوب B4. ده الخط الرئيسي، والأبيض قام بالتبييت وكذلك الأسود. كوين B3 طالب الفيل والأسود بيحميه. روك G1 روك E8 D3 بيفتح للفيل وبيهدد بيشوب G5 ويربط الحصان على الوزير والملك مبيت، ولذلك كوفالينكو لعب H6 وبيمنع المربع بيشوب G2. هنا عادة أغلب اللاعبين بيكملوا بالدي 6 وبيفتحوا لتعبئة فيل المربعات البيضاء، لكن كوفالينكو فاجئ الجميع بنقلة روك A6. قبل ما يلعب الدي 6 ويغلق الصف بيعبأ الرخ على المربع E6 لكي يزج الرخين على عمود الملك، ودي فكرة جديدة في الشطرنج. وأرونيان كمل H3. أرونيان عاوز يعبأ الفيل عن طريق الإي 3، لكن الأسود هيكمل بالنايت G4 والفيل لازم يتراجع مرة أخرى، ولذلك لعب الH3 ليمنع الحصان، لكن هذه النقلة أضعفت كثيرا موقع الملك المبيت، والأسود كمل في خطته بروك E6. وأرونيان كمل تعبئته ببيشوب E3، وهنا جاءت الدي 6 بيفتح لتعبئة الفيل نايت A4. الوزير والفيل بيصوبوا على البيدة B7، ودلوقتي بيهدد بالA3، ولذلك كوفالينكو لعب B6. لاحظ ان فتح الوتر الطويل ليس له أهمية لأن لا يوجد رخ على الA8. وبعد A3 الفيل ذهب للC5 طالب التكسير، وده ليس في صالح الأبيض ولذلك تراجع بالفيل، وهنا جاءت نايت H5. الأسود بيبدأ في هجومه والوزير والفيلين بيصوبوا مع الحصان على جناح الملك، وبيهدد بلعب كوين F6 ويصوب على البيدة F2 مع الفيل، ولذلك الأبيض قام بالتكسير والأسود أخذ، والأبيض حاول يفرض الحصان بالبيشوب F3. وفي الدور الحصان تراجع لأنه لو حاول مثلا يقوم بالضربة التكتيكية بالتضحية على الG3 لن تفيده في شيء. FG3 روك G6 طالب البيدق وبيفتح للفيل للتصويب على الH3،
وكذلك بيهدد بالكوين اتش 5، الا ان الابيض لديه النقلة الهادئة كينج اتش 2، والملك خرج من العمود جي امام الرخ، والابيض متفوق بقطعة والاسود لا يستطيع تطوير هجومه. اذا التضحية لا تصلح، ولكن الاسود كان لديه النقلة الرائعة نايت اف 4 طالب بيدا الاتش 3، والابيض لو قبل التضحية هيلعب روك جي 6 تشيك، كينج اتش 2، كوين اتش 4 طالب بيدا الاتش 3 بالتشيك ميت، ولا يوجد للابيض دفاع كافي. ولكن في الدور الحصان تراجع للاف 6، وبعد كوين سي 2، كوين اي 7، القطعة الثقيلة كلها على العمود اي، وبيهدد بالنقلة المقتحمة اي 4 طالب الفيل وطالب البيدق، ولذلك الفيل تراجع، ولكن الاسود كمل بالاي 5. وربما افضل رد هو الدي اي 4، وبعد نايت اي 4 طالب الفيل ومن وراءه بيدق الاي 2، الفيل بيتراجع للاي 1. ورغم ان الاسود افضل الا ان ده افضل ما يستطيع ان يصل اليه الابيض. لكن في الدور ارونيان كمل روك اي 1 وبيحمي بيدق الاي 2، لكن هنا كوفالينكو كمل اي 3. بالطبع لو الابيض اخذ البيدق سواء بالبيدق او بالفيل، الاسود هيكمل روك اي 3، اف اي 3، كوين اي 3 تشيك، كينج اتش 2، نايت اتش 5 طالب بيدا الجي 3 بتشيك والمات في الطريق. وهنا بيظهر ضعف النقلة اتش 3 اللي اضعفت المربع جي 3 للابيض. على اي حال في الدور الرونيان تراجع بالفيل، والاسود كمل بنايت اتش 5، بيفتح المربع اف 6 للوزير وبيهدد بكوين اف 2 تشيك ويفوز بالرخ، ولذلك روك اف 1 بيحمي البيدق. لكن بعد اي اف 2 تشيك روك اف 2 اصبح بيدق الجي 3 بدون حماية والاسود اخده، طالب بيدق الاي 2 بتشيك، والابيض مجبر على لعب الاي 4، وكوفالينكو كمل بالروك جي 6 ووضع الرخ مع الملك على نفس العمود، وبكده هيصبح الفيل مربوط على الملك. وبعد كوين دي 1 الاسود وضع اللمسة الاخيرة في الدور بالاف 5. هيتم فتح العمود اي بالقوة، واذا الابيض ما اخدش الاسود هياخد ثم ياخذ بالحصان، ولا يستطيع الاخذ بالفيل لانه هيكون مربوط على الملك، ولذلك الابيض مجبر على اخذ البيدق، والاسود اخذ بالحصان وبيهدد بكوين اتش 4 طالب الرخ وطالب ياخد بيدق الاتش 3 على اساس ان الفيل مربوط على الملك، ولذلك الابيض دافع بكينج اتش 2. ولكن بعد كوين اتش 4 طالب الرخ الابيض بيحميه بكوين اف 3، ويبدو ان الابيض متماسك. لكن هنا الاسود فاجئه بنقلة ولا اروع اجبرته على التسليم فورا. يا ترى ايه هي؟ صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الاعجاب. كوفالينكو لعب النقلة الرائعة بيشوب بي 7. الفيل بالطبع غير محمي ولكنه طالب الوزير، والوزير لا يستطيع ترك الوتر وإلا الرخ هتاخد الفيل، ولا يستطيع ترك العمود وإلا الأسود هياخد الرخ والمات في الطريق، ولذلك الأبيض سلم. لأنه مثلا لو لعب النقلة الوحيدة وهي كوين بي 7 الأسود هياخد الرخ ويفوز، لأنه بيهدد بالنايت اتش 4 وثلاث قطع طالبين الفيل، أو ربما الروك اي 2 والأسود هيفوز، والأبيض لا يستطيع منع أي من النقلتين.
ولذلك في الموقف ده الأبيض سلم. الحقيقة دور ممتاز من كوفالينكو، وخاصة بالفكرة الجديدة برق E6 ودخول الرق سريعا إلى الدور. أرجو أن يكون هذا الدور وهذه الفكرة قد أعجبتكم، وإلى اللقاء في أدوار أخرى أكثر تشويقا.